عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة الطاقات الإيجابية. غنكمل لكم التتمة ديال باغ 4 وإن شاء الله نكمل معكم الباغ 5 ديال الكور إن شاء الله. قبل ما نبدا التتمة حاولوا أنكم يعني تبارطاجيو مع أصحابكم باش كتعمل فائدة، وتابوناو في القناة باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. دونك حنا هضرنا على لا ستركتور ديفيزيوناليزي. هاد لا ستركتور ديفيزيوناليزي كتقول لينا يعني لي زافونتاج كخص ضروري يعني كتكون ديك لا ديفيزيون مي كتكون لوتيليزاسيون دي كومبيتونس اي لو ماتيريال. هاد لو ماتيريال تا هو كيكون اوبتيمال على حساب لونتربريز، وكيكون هنا لو كونترول اوبجيكتيف يعني واحد ليفيكاسيتي لا فاسيليتي ديال لو طرافاي اي وكتكون واحد رونطابيليتي واحد المردوديه. ابار لانكونفينيون كيكون الريسك دو غاسبياج ديال دوبليكاسيون مثلا ديال برودوي ولا في لومبالاج ولا في لي طاش. ايضا يعني كتكون مثلا ديال واحد لا كونتيتي 10 ديال لا كونتيتي في داك البرودوي، انت مثلا زدتي عليها اكثر. دونك هنا هادو لي زانكونفينيون انك كتقدر تخسر داك لومبالاج ولا داك المنتوج، يعني كيخسر ليك. اوكي، وفي داك الكونترول كيكون اون ريسك في الكونترول ديال لا ديريكسيون، ما كيكونش واحد الكونترول اللي هو تري افيكاس واللي هو مزيان بالنسبه لستركتور décisionalisée. Ok. Structure matricielle, elle repose sur un principe de dualité de commandement. Elle combine le découpage par fonction et par division. Chaque individu ayant deux supérieurs, un chef de projet évolue en fonction des besoins et un supérieur permanent. Elle est axée sur l'idée de groupe de projet. Le découpage des activités se fait selon deux critères, par fonction spécialisée, commercialisation, production, par produit ou par projet. Avantage, elle favorise la décentralisation. Une partie du pouvoir de décision est transférée au chef de projet. Elle facilite la participation des salariés par la décentralisation. Elle améliore la circulation des informations. Elle s'adapte parfaitement aux changements stratégiques. Elle développe la concurrence entre les chefs de projet. Inconvénient, la multiplicité des projets rend difficile la coordination. Elle peut créer des conflits entre des différents chefs de projet. Direction. Selon Mansberg, elle ne permet pas aux individus de connaître la répartition du pouvoir. NB, bien noté, doit être capable de restructurer les organigrammes de chaque structure. Donc هنايا هضروا لينا على une structure matricielle. هاد la structure matricielle exactement يعني فيها كتنقسم ل plusieurs fonctions ou plusieurs divisions. يعني chaque individu هو personnel ou la salarié a deux supérieurs, ayant deux supérieurs. Un chef de projet qui évalue la fonction, dit que la fonction dit le besoin. Ok. واحد un supérieur permanent, مساعد
كيكون يعني كي ديبلاسي داك السوبيريور الاولاني. اوكي يعني كيكون ان groupe de projet. اوكي le découpage des activités se fait selon deux critères. كيتنقسم ديك لاكتيفيتي النشاط ديال العمل في l'entreprise deux critères. fonction spécialisée كيكون soit commercialisation بوحدها production بوحدها ou et le produit ou par projet. اوكي نتمنى انكم فهمتوا هاد لا ديفينيسيون ديال لا ستركتور ماتريسيال، هي تاج تري امبورطون وكتحط حتى هي في الامتحانات. اوكي لي زافونتاج، هاد لي زافونتاج يعني كاين فيها بزاف بالنسبه لهاد لا ستركتور ماتريسيال. كيكون فيها اول حاجه ديك البوفوار دو ديسيزيون، يعني اكزيج يعني يكون ضروري، و كيكون هذاك ديك لا ديسيزيون كترانسفير يعني كتمشي للشيف دو بروجي باش كي اكزيكوتيها ولا كيخدم كيبدا يخدم بلا فونكسيون. اي ديك لا بارتيسيباسيون دي سالاري في لو travail في ديك لا برودكسيون، يعني étape par étape. اوكي وايضا يعني كتكون واحد السهوله في ايصال المعلومه، او يعني دوك لي زانفورماسيون كيكونوا ساهلين في التطبيق، وايضا كيكون واحد الشونجمون استراتيجي اون فوا يعني ما خدمتش ليهم واحد ديك لا استراتيجي كيقدروا انهم يشونجيها ويبدلوها. وايضا كيكون واحد ديفلوبمون بين لي شيف دو بروجي، كتكون واحد لا كونكورونس بيناتهم. ابار لي انكونفينيون كيكون واحد لا ديفيكولتي ديال الكورديناسيون، واحد التنسيق في داك البروجي اللي كاين. اوكي وعائق او عده عوائق اللي كيكون هنا اختلاف بين لي شيف دو بروجي او لا ديريكسيون. اوكي نتمنى انكم فهمتوا هاد لا ستركتور ماتريسيال، حيت هاد لي ستركتور كاملين اللي انا شرحتهم لكم كيتحطوا في الامتحانات. حاولوا انكم تكتبوا هذا الملخص وتقراوه وتفهموه مزيان، وان شاء الله كنتمنى لكم النجاح والتوفيق في الدراسه ديالكم، وتجيبوا ان شاء الله دي بون نوت. باقي غنكمل لكم ان شاء الله ديرنيير بارت 5 ان شاء الله، ونكون ساليت هذا الموديول ديال المانجمنت، وغادي نبدا لكم ان شاء الله في statistique descriptive ان شاء الله باذن الله عز وجل. تابوناو في القناه باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا، وبارطاجيو مع اصحابكم لو ماكسيموم باش كتعمل فائده. وشكرا والى اللقاء في فيديو اخر.